اتفضل بره. لا اسكتي انتي، كتير عيب. اسمع يا سليمان يا عيد، المكان ده ما يسعش قرايتين. اتفضل بره. ماشي انا همشي، بس عايز اعرف انت ازاي تطردني من مكان مش مكانك؟ دي فعلا مش اخلاق القرى. انا شاكك ان القرعه دي اصلا اصلي، تلاقيك حاطط باروكه صلعه مخصوص عشان تخدع بيها هيفاء. لا لا نويها يا اصليه. لا لا دي مو اصليه. لا اصليه اصليه هيفاء. طب ما نكشف عليها يا جماعه. شو هيدا من هون؟ مش ممكن يطلع كذاب ولا ايه؟ انا شايف ان المدام عندها حق. لك مين هول كمان؟ انت مين انت؟ ريتاج. شو هي ريتاج؟ وانت مين؟ انا حاسة حالي شايفتك قبل. انت قصدك على اللي كان لابس اصفر بتاع الجراده ده؟ ايه. ولا اللي هو كان بتاع يا ستار شنبي ولا نار؟ ايه. لا مش انا. كلهم كدابين، وانا دلوقتي هبين لك الكذبه الكبرى. القرعه دي مش قرعه. يا غشاش يا كذاب، انت ما بتستهني. انا ضيعت وقتي معاك وضيعت عمري كرمالك. ضيعتي عمرك؟ انا لسه عارفك اول امبارح. واذا كنت رحت ايه كرمالك؟ ما بشوم عليك، كلكم مثل بعض، كلكم كذابين، كلكم عندكم شعر. وده اللي مضايقك ان كلنا عندنا شعر؟ طبخه. ايه ده، انت لدغيتي امتى؟ كل واحد يرجع لاصله. الدنيا ما قامت، نزلت لمستواك لكون مثلك، بس هلا كلنا نرجع مثل ما كنا. بقى حاضر، انا هطلع بره، بس قبل ما اطلع انا لازم اعتذر لكم كلكم. انا اسف يا هيفا، اسف يا سليمان، اسف يا فخر، انا اسف يا ريتاج. ريتاج انا هنفخك. استناني بره في العربيه عشان اديك بالجزمه. سوري يا استاذه هيفا، بوظنا لك العيد الميلاد. ممكن بس كلمة عشان نقفل الفيلم بقى؟ فيكي تطلعي برا؟ حلوة قوي، بس عشان الكاميرا اتهزت ممكن نعيدها؟ نقدر تطلعي برا مني. هو ده بس. شكرا جدا. استاذة هيفا معلش اخر سؤال، هو انا راسي فيها حاجة غلط؟ كلها شعر، شو بدي اشوف يعني؟ يس انا عمال اقول لهم كده من الصبح. دلوقتي بعد ما كشفت لك كذبهم اقدر استأذن. لا بليز سليمان انتور، في شيء مهم بدي اقول لك اياه. خليك هون شوي، بس اول شيء بدك تحلف انه هي حقيقيه. والله العظيم اصليه. ما بقى عم بوثق بحدا ولا انا عم تطلع حقيقيه. حلف. والله اصليه. طيب طيب خلص صدقت. طيب يا جماعه، انا قررت اقول لكم خبر كثير حلو. انا قررت اترك الفن واتجوز سليمان عيد. لك شو بك يا عمي، انت كمان تبيع على القرعه؟ لك شو قصتهم هدول؟ ما في قرعه عم بتضاين. لك طب يا جماعة كفوا رقص ودانس انجوي، عيد ميلادي هيدا، وهاي أحسن من عينه رح أعملها أوبر. خليك أنت هيك.